إخوتي المتابعين في العراق في هذه التغطية الخاصة بالمطار المتوقع على العراق خلال 24 ساعة القادمة. طبعا لن نتكلم كثيرا بسبب وعكة صحية هذه الأيام تمر بنا. طبعا نشكر كل من سأل عنا ودعا لنا بالخير. بالنسبة للعراق في هذه اللحظات بالكامل تقريبا تغطيها سحب وغيوم. لاحظ غيوم بدون أمطار، طبعا بدون فعالية أمطار، فقط غيوم، فقط مناطق الحمد لله فقط مناطق أقصى الغرب لا يوجد بها غيوم، الباقي كلها مغطية، وأقصى الجنوب أيضا بعض الشيء. سنلقي نظرة خلال بعد 3 ساعات من الآن. لاحظ كيف الغيوم تتحرك بشكل عشوائي، لكنها تبقى مغطى أغلب أجزاء العراق بالغيوم طيلة النهار. طبعا لن تنقشع بسهولة. صباح الغد تنقشع تماما الغيوم عن العراق، لكن زي ما ذكرنا لا يوجد أي توقع لهطول أمطار تذكر على جميع مناطق العراق، ليست بغداد أو الشمال أو الجنوب بالكامل. اليوم الأحد في خلال 24 ساعة القادمة بالكامل لا وجود لغيوم، لا أمطار بعون الله. نأمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم واستحسانكم. دمتم بخير.